خليني اقولك الحل النهائي او اسرع حل تتعلم من خلاله انجليش في البيت، او بمعنى اصح وانت في مكانك. كل اللي هتحتاجه انك تخصص 1.5 ساعة للمحاضرة في اليوم، ويلا بينا نبدأ رحلتك لتعلم الانجليش اونلاين. الخطوة الاولى لازم تحدد مستواك وتعرف ايه هي نقاط ضعفك علشان تعرف انت واصل لحد فين بالظبط. طبعا دلوقتي بتسأل التقييم ده بيتم ازاي؟ خليني اقولك ان هو بكل بساطة بيتم اونلاين عن طريق ابليكيشن زوم. بيكون معاك المحاضر وبيحدد مستواك وبيقولك انت محتاج ايه بالظبط. اما تاني خطوة فبنيجي لمرحلة اختيار الوقت المناسب بالنسبة لك، سواء بقى مناسب لشغلك او دراستك او اي حاجة تانية. ثالث خطوة انك تكون متأكد ان القيمة اللي هتاخدها في المحاضرات اللي في الفروع هي اللي هتستفيد بيها في المحاضرات الاونلاين. مش بس كده، ده كمان المحاضرات مسجلة صوت وصورة عشان تقدر ترجع لها في اي وقت تاني. يعني مثلا لو سرحت او تهت او محتاج تعرف المعلومة مرة واثنين وثلاثة، هتعرف ترجع لها في اي وقت انت محتاجه. مع كل محاضرة هتلاحظ فعلا في تحسن في مستواك في الانجليش، وده هيبان من خلال الثقة اللي بتتكلم بيها بالانجليش من غير خوف ان حد يقيمك. عشان تبدأ دراستك الاونلاين فاضل خطوة صغيرة، وهي ان انت تسأل كونسبت عن الاوفرز اللي بتقدمها على الاونلاين كورسز، وتبدأ فورا تسجل معانا. كونسبت اتعلم انجليزي صح.